رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين. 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 وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. وإرصادا لمن इरसाद यूं नहीं पढ़ेंगे, ठीक है. وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. من قبل. وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى. وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى. والله يشهد إنهم لكاذبون. والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. يوم أحق. يوم أحق. من أول يوم أحق أن تقوم فيه. من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا. فيه رجال
والله يحب المطهرين. والله يحب المطهرين. والله يحب المطهرين. والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به. خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به. خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به. خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به. فانهار به في نار جهنم. فانهار به في نار جهنم. फिर से فانهار به في نار جهنم. फिर से فانهار به في نار جهنم. والله لا يهدي القوم الظالمين. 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 لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا. फिर से पढ़ें, जेर जबर पेश को क्लियर करें. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم. إلا أن تقطع قلوبهم. تقطع تقطع. إلا أن تقطع قلوبهم. إلا أن تقطع قلوبهم. والله عليم حكيم. والله عليم حكيم. फिर से والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. بأن لهم الجنة. بأن لهم الجنة. بأن لهم الجنة.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ببيعكم الذي فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ببيعكم الذي फिर से पढ़ें فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون والحافظون لحدود الله والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين फिर से पढ़ें ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا
ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا وما كان استغفار تغ غين को झटका नहीं दे तिगफारु नहीं है ठीक है وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه تبرأ منه फिर से फलम्मा تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم لأواه حليم وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى फिर से पढ़ें ज़ेर ज़बर पेश को वाज़ेह करके जी حتى يبين لهم ما يتقون لهم ما يتقون
إن الله بكل شيء عليم. إن الله بكل شيء عليم. شيء عليم. شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض. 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 يحيي ويميت. يحيي ويميت. يحيي ويميت. يحيي ويميت. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.